سكرانة؟ شو ما صحيتي لسه؟ أهلك حكوا شي؟ ما حكوا، أنا دغري نمت. بالله شوفي وقري لي الرسالة. من أمك. أنا كتير كتير مشتاقة لك. هدول بإجازة وراجعين. تعي لعنا المساء، جان كتير بينبسط. أنا بحبك. وأنا كمان بحبك. في زبالة؟ طبعا في. استني شوي. فريحة، فريحة، انت اليوم محظوظة، الزبالة قليلة. وأمير مر لحتى ياخد غرض. لما قال لي انكم أصدقاء رنيت لتحت بس ما حدا رد علي. على كلين انت طلعتي لتلمي الزبالة وهي تصادفتوا. ما قلت لك؟ انت اليوم كتير محظوظة. أنا كنت بدي أحكي. أمير استنى، أمير استنى، بدي أوضح لك بس. أمير إذا بتريد اسمعني. فريحة شو بدي اسمع؟ شو هذا اللي شفته؟ البيت مو بيتك، الست يلي حكيتي عنها مو أمك. اتركيني. أمير إذا بتريد استنى، بدي أشرح لك. أمير إذا بتريد اسمعني. شو بدك تشرحي لي؟ اشرحي لي. شايفة إنه ما فيك تحكي شيء؟ أمير والله بدي أحكي. بترجاك أمير لازم تسمعني. ليش، مين أنت؟ أمير. أنت مين وليه؟ كل الناس نفس الناس ونفس البشر وأنت مثلهم، وهيك أنت تحكي؟ قولي لي فريحة مين أنت؟ انتي؟ مشان المصاري ها؟ ولا فخفخة؟ ولا لأنك بدك تهربي من الأبو فريحة؟ ليش هيك؟ أنا رح أنسى الحكي اللي حكيته، بس أنا ما رح بنساهم. فريحة ما رح بنسى عمايلك فيني، ما رح أنسى كذبك أبدا. أنت شو عم تحكي؟ رح دفعك ثمن هالشيء. اتركني كوراي، اتركني. اهدى أمير، بعدين اتدخل. اهدى بقى، بعدين اهدى أمير. فريحة روحي هلا. ما رح انساكي فريحة. فريحة كرمال الله روحي. ما رح انساكي أبدا. فريحة قلت لك روحي. خلص روحي هلا انت. بعد عن هون. والله انا ندمك يا فريحة، جاي الايام. فريحة ما رح انساكي ابدا. أمير سكوت كوراي، اوعك تتدخل تاني مرة. أنا بعرف كل شيء يا أمير. رحت لعند فريحة على بيتها ونزلت لتحت، فتت لجوا وشفتها. الشي اللي شفته امها، ابوها، البيت يلي عايشة فيه، شو بيوضح لك هالشي هاد؟ شو كان صار لو انها من البداية قالت لي إن بنته للناطور وبنت فقيرة؟ شو يعني ما بقدر حبها؟ كذبت علي. حطتني بكمين وانا وقعت فيه مثل الغبي. أمير شو؟ يلا احكي لي كوراي، انصحني ووعيني مثل العادة، فهمني الي ما تغلط، قول. هذا مو أمير اللي بعرفه. هذا مو أمير. بهالطريقة هي ما فيك تصارع أبدا. ما بتنجح بهالطريقة. إيه هيك رح بستمر كوراي، أنا رح بنجح بهالطريقة هي. أمير أنت غبي وحرامي كمان، حرامي. هدي أعصابك، شو صار لك؟ محمد بدك تجيب الخاتم، سمعت؟ بدك تجيبه للخاتم أحسن ما أكسر لك نيعك. ها لك فهمنا رح جيبه، شو صار لك فجأة؟ شبكي؟ بدك تجيبه خلص. فريحة يا متخلف انت. فريحة لا تجننيني، قلت لك رح اجيب لك اياه خلص. شو عم تساوي ولا؟ انت شو عم تساوي ولا؟ خناقة اخوة، شو دخلك انت؟ اه صحيح انتو اخوة. انت ليش عم تضحك قلي؟ أمير شو عم تساوي؟ اتركهم. لا تخافي ما في شيء، الأخوة عم يتخانقوا مع بعضهم. شو هالأهبال؟ يلا أنت كمان امشي لا تجننيني. إيدك تضرب أجدب. خلص. شو هالشي هادية؟ عن جد هي خناقة إخوة؟ أنت من وين بتعرفها لهالبنت؟ ما بعرفها. إيه بس أنت قلت فريحة وما بعرف شو ونزلت من السيارة. قلت لك ما بعرفها، عم تفهمي؟ ما بعرفها. في كافيتيريا حلوة كتير وفطورهم بجنن، شو رأيك؟ صحة وهنا. واحد غبي. أمير شو عملت؟ معقول تكون أنت عملت هالشي فينا؟ فينا؟ أنا كنت كذابة وأنت يعني هلأ شو صرت؟ مو أنت يلي كنت دايما تقول إنه أنا بحياتك وبس؟ شكله مو بس أنا الكذابة. طلعي فيني، طلعي منيح. هذا الشخص نفسه كان يحكي معك؟ وشو عم تساوي هون بالله؟ فريحة خانم، من امتى وقت الخدمة الصباحية صرتوا تدقوا على الابواب؟ كنتي رح بتفيقي لأمير، تأخرنا كتير لنمنا. عم تكذبي. شوفوا مين عم يحكي. جانسو انت شو عم تساوي هون؟ مين انت لحتى جاي عم تحاسبيني؟ ايه بعدي من وشي بقى. فريحة انت شو عم تساوي هون؟ وقفي لا تفوتي. فريحة فلتي. هلا بفيق أمير، تأخر لنام. انت روحي على بيتك وليه؟ انت شو عم تساوي هون وليه؟ اطلعي لبرا، اطلعي. انت شو لك شغل هون؟ أمير ما تغلط. نقلعي لبرا. أمير نقلعي. نسوان ومشروب. جانسو بدك تنتقم؟ بس كل هدول ما بيليقوا فيك. أمير عن جد أنا كتير آسفة، يمكن ما كان لازم كون هون. ماني متعودة على المشروب، كتير أثر فيني ونمت بمحلي. وفريحة لما أجيت. ما توجعي راسك، ما بتستاهل تحكي فيها. صحيح صحيح هلا مو وقتها، بس بابا عم يستناك المساء على العشاء. امبارحة كنت بدي احكي لك لو ما صار فيني يلي صار. ايه بس اذا ما بدك تجي المساء مشان خبره للبابا. منلتقي المساء. ماشي. امي انت شو عملتي؟ لا تصرخي، امشي. امي شو عملتي؟ انت نظفتي بيته؟ ايه نظفته لحتى يوقف. هلأ صار لازم يحل عنا ويروح ينتقم بعيد من هون. خليه ينتقم مني أنا. فريحة، هو مشكلته معي أنا. يلا افتح الباب، افتح الباب هلأ. أنت شو اللي عملته؟ خدي، أمك نسيت تاخذ أجرتها. هلا أنت عم تعاقبني بأمي؟ ها؟ هالشي بتقدر تعمله فيني، بس ما رح أسمح لك تعمل أمي هيك، عم تفهم؟ إيه، شو جاي تحاسبيني؟ يلا اطلعي. هلا بدك تسمعني. اخ يا ربي اخ. فريحة لا تعملي هيك يا بنتي، بترجاكي لا تعملي هيك. يا ربي شو مساوية انا؟ أول ما وصلت على الجامعة كنت خايفة كتير. كلكم كنتوا نفس الشيء، أنا الوحيدة اللي كنت مختلفة. كنتوا تحكوا عن رحلاتكم لبرات البلد بعطلة الأسبوع، وأنا ما كنت أقدر أقول إني أنا بنت بواب وبحياتي مو طالعة برات البلد. أنت عن جد مصدقة إني رح أسمعك؟ أمي كانت تروح تنظف مثل هي البيوت، وأنا كنت روح معها، وبعدها كنا نرجع على الأبو يلي عم بستنى أخلص منه. ولا مرة حسيت إني بملك شيء. أنت كنتي ملكي فريحة، عم تفهمي؟ ملكي أنا. أنت كنت تحب البنت اللي بالكلية. تتذكر لما سألتك وقلت لك افترض إنه أنا بنت بواب، وقتها سكتت، لأنه هي الشغلات كانت مهمة بالنسبة لإلك. ما كانت أهم منك فريحة، بعد كل الحب اللي حبيتك إياه ما رح تكون أهم منك. أنت مفكر إنه أنا خدعتك، بس أنا كنت عم بخدع حالي، وبعدين سكتت لأني كنت خايفة إني أخسرك. أنت خدعتيني من أول يوم لآخر يوم، خدعتيني فريحة. بتتذكر بالمكتبة وقت قلت لك إني ما بحبك؟ هي أكبر كذبة كذبتها. ما عم صدقك. أمير، أنا من خوفي كذبت عليك وما في سبب تاني. عملت هيك من غبائي. اوعك اوعك انك تحكي عن الغباء فريحة، اوعك. بس أنا بحبك. خلص حاج تكذبي، حاج كذب، بكفي بقى. عصب قد ما بدك بس ما رح يتغير هالشي. وقت هربتي اتهمت حالي، نهيتي كل شيء واتهمت حالي، بكيتي ورجعت اتهمت حالي. يلا هلا كمان اهربي فريحة، يلا اهربي وانهي كل شيء بيننا. شكرا لك. أنا ما عاد أهرب أمير. بكل يوم صدقتك، وبكل ساعة، وبكل دقيقة، وحتى بكل لحظة رح دفعكن الثمن. كلكن كلكن رح تدفعوا الثمن، عم تفهمي؟ كلكن كلكن تآمرتوا علي. يمكنك الاشتراك في قناتنا لمشاهدة المزيد من مقاطع الفيديو وتشغيل الإخطارات لتكون أول من يشاهدها.